الخير عليكم، كراكم دايرين لاباس؟ نهاركم مبروك. اليوم رانا الجمعة، راها même pas 8، الشعب كاع راقد، النو طاحت. انا في شحال ما خرجتش السوق تاع الحمري، بالك ما بالي اكستون. اليوم من البارح عولت قلت نبكر نضربو دورة، جات مع النوم، مانيش عارف يكونوا حاطين ما يكونوش حاطين، معليش انا سي نضت نروحو نتكلو على الله ونسعو، واللي فيها خير ربي يجيبها. سيش كاع d'habitude. حي السلام راهي على la gauche، هادو باطيمات، هادو ال roses، هادو اللي هنا حي النور. هادو تاع الرحلة تاع 2008 واقيلا، ما عليناش. نخرجو جامع نور الهدى. شحال ما زدتكمش vidéo la semaine passée، samedi passé، الله غالب الظروف والظروف. الهدوء مع هادي، بسم الله، الحالة مغيمة. مسجد نور الهدى. هاكا نبغي ندير des vidéos خاويين. هنايا عند l'intersection نطلعو à droite، نطلعو tout droit نهودو Pépinière. هنا l'intersection نطلعو غير tout droit، نفوتو ال feu rouge، نفوتو ال rond-point، نخرجو عند Pépinière. حنا نكملو على الصباح. هذا البيوس 51، هذا مش عارف ولا ايطو. الله يشافي كاع الناس اللي مرضى، الله يشافيهم كاع. هذا المنبر سيدنا رمضان يدخل علينا ان شاء الله بالخير والصحة. اللي قد يعاون، اللي قد يدير الخير، اللي قد مش عارف انا يعاون غير بكلمة طيبة، يعاون خوته، جاره اللي حداه، ما ينساش هاد الصوالح في رمضان. تلقى واحد فايد تقدرت عليه يفطر تحت مهودة، ولا طلع مهودة الماكلة، ولا طلع على الضيف يفطر معاك، عادي عادي خير. وفيدو في هذا رمضان ان شاء الله، رانا هنا نديرو الخير ان شاء الله. الخير راه ملاقي علينا والله. منا considère à droite، considère à gauche، منا نروحو لشطيبو ونروحو لبوني في قريطة. وبغيت نقول لكم هذاك le lien اللي تاع الاخت اللي باش تعاونوها في la page تاعها تخدم على روحها خبزه حلاليه. قلت لكم هذا le lien تاع التعيات وجلابات وكاع، مانيش عارف لا شفتوه، راني حاطه في la chaîne. اللي بغا يعاونها يدخل عندها يشوف عندها، ولا يشري عليها، ولا يوري للناس طريقه باش نقدموا حاجة نجموها نعاونوها. من بعد كي يسعى خبزه حلاليه، هذاك هو الصح. ديمارا شوية صعيب وراني فاهم، هاكا تجي هاكا. الحمد لله. la droite تخرجوا عند الطريق تاع الترام، نخرجوا عند la pause تاع les stop pyramide، bâtiment pyramide. هنا تاني كاين كاع الطب هنايا ولا laboratoire، هنايا كاين كلشي هنا. طريق محفرة. خوتنا كريم، رشيد راه قريب يجي، بشير، ياسين، كاع جماعة. خونا ميدو الله يشافي له البنت تاعه، صاحبي تاع ورقله عبد المالك الله يشافي له الوالدة تاني، دعونا الوالدة، الوالدة تاعي والام الزوجة الله يشافيهم تاني. الحمد لله يا ربي، الحمد لله. المرض هذا ابتلاء من عند ربي، الحمد لله. واش تحكوا لنا؟ انا رايحين سيدي جمال. وانا يدي في يومك باغي تروح، يقول لي صاحبي dispatché dispatché وين باغي تروح. جامع بن باديس. مش عارف قلت لكم خطره اصعب الوقت خدمة درنا accident، درنا l'auto قاسنا الهيف طلعتنا فوق يا ربي ونطيحو من تحت، فينا حلال حرام نروحو منا حتى. ايوا السلام عليكم، اللهم في روحكم. ولا supérette خواجه هذا تاع جامع بن باديس، لازم يقارعوا باش يقضوا. مصروف راه غالي، جاش 55 البارح، بزاف بزاف، غلا غلا. الطوماطيس 14.